أسعدتم مساء وأهلا وسهلا، والدكتور وليد سرحان استشاري أمراض القلب من السويد وياكم من دورة أسرار أجسامنا. واليوم تخطيط القلب الكهربائي، يسمونه بالإنجليزي الكتروكارديوغرام أو ECG. كلكم تعرفون هذا الشيء، واللي ما يعرفه راح نعلمه. أريد أسويكم أطباء. أخواني الأعزاء، الوردة من الله، أكو ورقة هي يطبعون عليها تخطيط القلب، زين، تصير وردية غالية همين. هسه بالعالم تغير، صار كله بالكمبيوتر وبالتليفونات، عن حتى هذا الورق قام ما يحتاجونه. اخواني القلب بيه كهرباء، بيه فولتية، صدق كذب؟ اي والله ما اعرف. زين، فهاي الكهربائية درسوها من سنوات قديمة. طبعا هذا واحد من السويد هو اللي اخترعها، زين، اذا مو ويا واحد الماني او شيء تعاون او اثنين. فاخوان هاي يربطون لك انت شغلات. ما اريد اروح شلون نسوي تخطيط القلب، اريد افهمك شنو انت يحطون تخطيط القلب بايدك، شنو تستفاد من عند هذا، يعني شنو الفائده من تخطيط القلب. بعدين راح اعلمك شو وقت نسوي تخطيط القلب. بس اعطيك انا مقدمه بالبدايه، على مود اذا صار عندك واهس تريد تعرف شنو تخطيط القلب، راح تروح على المحاضره اللي وراها على مود تخطيط القلب، وتشوف انه تخطيطك هذا شبيه ما بيه، تقرا انت شكو بيه، تقدر تقرا مو 100%، 70%. هسه احنا في زمن مو خوش زمن، جوز ما حد يجي يعاونك على تخطيط القلب، انت تقرا. اعلمك اسويك طبيب نص ردان ان شاء الله. اخوان، تخطيط القلب اكو ورقه بيها مربعات صغار وكبار، تشوفونها هسه اشوفكم حتى بالكتاب التخطيط اللي ان شاء الله اشوفكم اياه بالحقيقه، يعني بس اريد افهمك. اخوان دا شوف هيجي انت بالامواج مال القلب، امواج صاعده نازله كبرانه صغرانه، تريد تفهم شنو السالفه. اخوان هسه افهمك اياها. طبعا هذه كل شيء بالنسبه للطبيب الها اهميه، يعني صاعده فوق نازله جوا، زين، هاي كبيره صغيره، هاي طالعه من جوا طالعه من فوق، هاي صاعده فوق نازله جوا، هذا الخط وهاي المسافه، وهاي كلها مهمه عندنا احنا الاطباء، كل شيء هذا مهم بالنسبه لنا. زين دكتور، فاحنا نحسب الوقت هنا اللي يمشي هاي الماكينه تجر وقت، وهنا تحسب الفولتيه، يعني الوقت هذا ايش قد طولت هذه، والفولتيه مالتها هاي ايش قد. فافهمك، هذه يسمونها بي، احنا نسميها بي. هاي من يتقلص الاذين يطلع كهربائيه، والتخطيط يسويها هيك مثل الجبل الصغيروني. زين، هاي شنو هي؟ من يتقلص الاذين الها علاقه، هسه افهمك اياها جوا. ليش ماكو؟ اجيب لك اياها وحده وحده. هاي المسافه من هنا لهنا، لان هاي يسمونها كيو، هاي الها المفروض عندها قياس، بعدين اعلمك اياها، زين، بس هاي لها علاقه، زين، لازم نحسب. هاي الكيو هاي شنداخه شويه، وهاي شنداخه العاليه ار يسمونها، وهاي يسمونها اس، وهاي يسمونها تي. زين، هاي كبيره شنو؟ هاي من يتقلص البطين. البطين، واحنا قلنا اكو اذين وبطين، من يتقلص البطين يطلع هذه الكهربائيه كبيره، لان يعني كبير هو. زين دكتور، وهاي شنو التي؟ التي من يرتاح البطين ويريد يملي نفسه بالدم، من ينفتح، من يتقلص يطلع كهرباء اقوى، ومن يرتاح الكهربائيه مالته اقل، فتطلع لنا كهربائيه اقل. وبعدين يرتاح القلب شويه، ومنو طبعا بهاي الراحه ينملي بالدم من هو الاذينان، يعني يمين واليسار، وبعدين يتقلصون. وبعدين زين دكتور، شو ماكو مال راحه مال الاذينين؟ ما موجود، لان هو ما بي عضلات هوايه، فما يطلع كهربائيه هوايه من يرتاح، ويقولون جزيخات لهنا. زين عيني، وتجي هاي النبضه اللي وراها تك تك تك، هذا القلب مالته. المفروض هاي المسافات كلها متساويه، زين، لان القلب هو مثل الساعه ما يقبل غلط. زين، واحنا نحسب طبعا هذه الوقت ده يحسب لنا من هاي النقطه لهاي النقطه ثانيتين، وهاي النقطة وهاي النقطة وهاي النقطة، وبيها هاي بيناتهم خطوط. احنا على مود قسمناها هيجي، على مود بالضبط هاي المسافة نحسبها شقد هذه. وهذه همين الفولتية، نشوف الفولتية قوية قليلة، ليش الفولتية ضعيفة مال القلب، همين احنا كأطباء نعلمكم اياها بالمستقبل ان شاء الله. راح اعطيك مثالين تتعلمهم.
على مود انت تقدر تعرف الشغله مالتك، خصوصا الشغلات الخطره، على مود اوقيك من امراض. لان هذا التخطيط اخوان ممكن يقيك من جلطه الدماغ، ويعرف جلطه القلب، ويعرف اي خفقانات انواعها. بيها هواي سوالف التخطيط القلب، يعني دق ودق يراد لها سنين يلا تفهمها. بس انا اريد، مو غايتي اني اطلعك طبيب كامل اردان، نص اردان، على مود شنو، على الاقل عندك خبره، على الاقل تشوف تخطيط قلب مالتك مال صديقك تقول له هذا زين لو مو زين، مو الا تشخصه تقول له زين لو مو زين. هسه هاي المسافات المفروض متساويه، يعني بين هذه وهذه، بين هذه وهذه، كل شيء بين هذه وهاي التي لازم متساوي المفروض. زين، يعني زايد ناقص نص مليم مليم مو مشكله، بس مو هسه شوف وياه تاي هالسالفه هنا. زين، على مود تعرف اكو يسمونه شغلتين اريد افهمك اياها بهاي المحاضره. اكو وحده يسمونها الارتجاف الاذيني الغير منتظم، واكو الارتجاف الاذيني المنتظم. الغير منتظم يسمونه فيبريليشن، والمنتظم يسمونه فلاتر بالانجليزي. زين، عن اتريال فيبريليشن واتريال فلاتر. هذا الفلاتر وهذا الفيبريليشن، اي اف ان واي اف. زين، عن فلاتر اف ان فيبريليشن يعني يرجف. يعني شنو يعني؟ طبعا هذول يسوون الجلطات مال الدماغ يا سيدي. الفلاتر يعني هذا، الفيبريليشن اخوان شوف لي هذه، ركز لي على هاي المسافه. احنا مو قلنا المفروض من وحده لوحده متساويه؟ هاي المسافه، هاي النقطه لهاي النقطه، وهاي النقطه لهاي النقطه. طبعا انت طويل هاي تقدر تروح احسبها هذا مثلا بالمليمترات، مثلا اذا قلنا 5 2 نقول مثلا هاي 3 ملم كمثال، هاي 5 ملم، وتروح تحسب والثالثه تلقاها 4 ملم. زين، وهاي هنا 8 ملم. هذا شنو عندك؟ عين غير منتظم. وشوف هذني طبعا هو مو يرجف احنا دا نقول الاذين يرجف، فيرجف بهاي الرجفه مالته اخوان تطلع لنا هاي الحركه اللي موجوده هنا، شوفها، هي المفروض كانت حلوه هيجي مرتبه، انت تشوفها كلها مخربطه مثل السكينه. زين، الحاده السكينه مو الا بالسكينه، المهم خربطه، تشوفها خربطه ما مرتبه، لذلك هذه يسمونها رجفان بالاذين. زين عيني، رجفان بالاذين، وهذا هو اصل المصايب مال الجلطه مال القلب. ليش التخطيط مهم بالرجفان الاذيني؟ هي هذا اللي يسوي لنا اياها. زين عيني، وهسه افهمك تباوع علي وتفرق لي ما بين هذه وهذه. زين، شوف الفرق وينها، هواي فرق، وهسه راح نشوفها بالحقيقه والواقع. هذا الطبيعي، التخطيط الطبيعي. تشوف هذا اللي حكيت لك عليها، هاي وعلى هاي وعلى هاي، ودا شوف المسافة بين الناس كلها متساوية، بين هذه وبين هذه وبين هذه وبين هذه. زين عيني، هسه هذا طبيعي، راح اشوفك الخفقان او الارتجاف الاذيني، وهذا هو الارتجاف الاذيني. شوفها المسافات غير منتظمة ما بين الناس. زين عيني، هاي وحدة، وتشوف مال العمليات الكهربائية مالت التقلصات الأذين ما موجودة، يعني قياس. هسه شوف يا رجع لك اياها على طبيعي، هاي اللي حكينا عليها ورسمت لك اياها بس ما موجودة. خوش حكاية. هذا إذا شنو هو الثاني؟ رقم 33. هذه هو الارتجاف الأذيني الغير منتظم ومشوف هذه الجبل الصغير، وهذا الارتجاف الأذيني المنتظم. زين عيني، هسه شوف كيف، مو قلنا هاي البي، حرف البي، هذا شوفها صايرات 1 2 3 1 2 3. زين عيني، يصيرن مثل المنشار، تشوفهن يختلف عن الطبيعي. الطبيعي وينه؟ هذا الطبيعي شلون مرتب حلو. زين عيني، طبعا هذني المنشار مالته، السنون مال المنشار جوز تختلف، هنا 2 هنا 2 هنا 3 هنا 3، جوز نوبات 9 5.
زين. ونوبات الذني دا يزداد الذني بين الاسنون مال المنشار، تختلف المسافة بين هاي وهاي، هاي مثل ما يقولون العكاسة، زين، تختلف. اخواني انا دا اعلمكم اشياء بسيطة مو كلش صعبة تتعلمها لان تنقذ حياة انسان. الوقاية خير من العلاج، وهذا مشروعنا، وشكرا جزيلا. ومحاضرات اكثر على تخطيط القلب واسرار اجسامنا. شارك هذا الفيلم، قد تنقذ حياة انسان. شكرا.